تشيلسي يفاجئ زياش بهذا القرار. إخواني أخواتي محبي توك توك سبور، مرحبا بكم معنا، وما تنسوش الاشتراك في القناة ديالنا لتشجيعنا على تقديم المزيد. فبعد الأداء المتميز الذي قدمه الدولي المغربي حكيم زياش في نهائيات كأس العالم قطر 2022، فاجأ فريق تشيلسي كل الراغبين في التعاقد مع الدولي المغربي حكيم زياش بقرار جديد، حيث قرر فريق تشيلسي التراجع عن الاتفاق الذي يقضي بانتقال حكيم زياش إلى ميلان الإيطالي خلال الميركاتو الشتوي المقبل. وبالمقابل فقد اقترح تشيلسي على ميلان إعادة اللاعب حتى نهاية الموسم الكروي الجاري، مع اشتراط عودة لاعبه المغربي للفريق مع انتهاء مدة الإعارة. وجاء هذا القرار بعد الأداء المتميز الذي يقدمه حكيم زياش مع المنتخب الوطني المغربي في مباريات كأس العالم قطر 2022، حيث قدم مباراة كبيرة أمام كرواتيا، وحصل على أفضل لاعب في مباراة التي جمعت المنتخب الوطني المغربي ضد بلجيكا، كما أنه ساهم في تسجيل الهدف الأول ضد كندا. ويذكر أنه بإجماع الكل فإن حكيم زياش قدم مباريات تعود بنا إلى حكيم زياش أياكس أمستردام. يعني اللاعب تبارك الله اللهم بارك ما كيوقفش، كيرجع للدفاع، كيساند الوسط، وكيقدم كرة راقية جدا، اللي مع الأسف لولا تسلل السايس كان غتحسب ليه الهدف الأول ديالو ضد بلجيكا، وغيكون الهدف كونتر كندا هو الهدف الثاني. لكن إن شاء الله اسبانيا جاية في القدام، وحكيم زياش يتمكن من أنه يسجل هدف آخر، باش أن هذا الفتى الذهبي إن شاء الله يلقى شي فريق من غير هذا تشيلسي ويغادروا إن شاء الله باش يقدم مستويات كبيرة. وفي انتظار المزيد ما تنسوش الإخوان الاشتراك في القناة ديالتنا، وخليتكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.